السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم خوتي وخواتاتي كلشي اللي كيشوفني في هذه القناة؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، بصحة جيدة، تكونوا لاباس عليكم عائلتكم. كنطمئن على الناس اللي في المغرب اللي جاهم الفيضانات، نتمنى ان شاء الله، والعاصفة، نتمنى ان شاء الله يكون كلشي الاحوال ديالكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو جيت باش نطمئنكم عليا، جيت باش نقول لكم شنو درت من بعد هذاك l'urgence. المهم هذاك الدواء اللي عطاني الطبيب كملته، عرفتي. والغريب في الامر هذاك الدواء قال لي راه عطاني واحد الدواء، قال لي غينعسك، لكن ما دار ليا والو. ربما انني انا ما بقاش عندي المناعه، كنظن ان الجسم ديالي ما بقاش قادر يقاوم، لحقاش هي قالت لي الدواء راه مجهد وغادي يدير لك. المهم ما دار ليا حتى حاجه. مشيت حيت كنت مرضت انا نهار السبت. السبت كان كلشي كيضرني، كانوا عظامي ضاريني، كانت فيها الحراره، كانت طالعه الحرارة بزاف، وداك الشيء اللي خلاني نمشي l'urgence. انا شوية ان شاء الله غادي نكمل لكم. كنت كنحكي لكم على شنو اللي حسيت به نهار السبت، اللي خلاني صافي عرفت راسي راني مرض، صافي دخل ليا عندي شي حاجه، شي فيروس ولا شي، لحقاش شربت بزاف ديال les calmants، المهدئات، كاع داكشي اللي كنعرف انا اللي كيقدر يهبط الحراره. المهم كنحاول نبعد من الشعا. الله، انا عارف البيت ديال ولادي، هانتوما كتشوفوا الكتوبه المهم نكمل لكم الحديث. ايوا هذاك الدواء كملته، ما دار ليا حتى حاجه. بقيت مازال عرفتي مجبده، ما قاداش، والكحبه ما كتوقفش، حرارة وما كنتش ما صافي تهلكت. الحمد لله على كل حال. alors نهار الاربعاء عيطت، كان عندي rendez-vous نهار السبت. خدي حيت هما هذوك ديال l'urgence هنايا ملي كتمشي لعندهم ما كيديروش لك كلشي، كيقول لك خاصك ولا بدا. عرفتي كتفي، ما كذب عليكم، عرفتي كتفي ضرني. الحمد لله على كل حال. العظام كلشي مدكدكين، الحمد لله الحمد لله، الله يشافينا ويشافي كل مريض. المهم نحكي لكم مما تبقى. هما عيطوا ليا الطبيب، قال لي ما تجيش عندنا، قال لي ما تجيش عندنا دابا. قلت لي راني مريضه ومحتاجة الدواء، وهذاك الدواء اللي خديت ما دار ليا والو. قال لي ما تجيش لحقاش حاليا دابا، قال لي ما نقدروش نشوفوك ولا نعالجوك وانت عندك هذاك الفيروس، داك الفيروس، داك الانفلونزا، ال flu. انا شوية ونكمل. عرفتو مرة مرة كنقطع، كنمشي ندير الدواء ونرجع. المهم قالوا لي ما غاديش تقدري تجي عندنا، ولكن غادي نحاولوا ان حنا نعالجوك غير في التليفون. قلت لهم مرحبا. انا المهم انا خصني غير مع من نهضر، خصني مع من نهضر، وخاصني ان شاء الله زعما تكون شي حاجة اللي نقدر تفيدني، عطيوني نعرف شنو كاين. يعني هاد الكحبه اللي تقريبا وهاد الاعراض وهاد الشيء ديال اللي تقريبا اسبوع وانا كنعاني منه. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. ولكن هاد ال flu، هاد نزله البرد، يعني جاتني قاصحة وقاصحه وبزاف. المهم باش ما نطولش عليكم، مشيت فاش عيطت ليا الطبيبة في التليفون نهار الاربعاء، هضرت معاها، قلت لها ودي انتي ها اللي كاين وها اللي كاين. ها قالت لي وريني كاع الدويه اللي شربتي. قلت لها مرحبا. قالت لي راه ما يمكنش، قالت لي تكوني، قالت لي. دوزتي هادشي كامل، قالت لي وباقي، قالت لي حالتك باقا هي صوتك ما كتقدريش تشدي التنفس ديالك. قلت لها عطيني، قلت لها عطيني العلاج. انا دابا غنقول لكم شنو خرجت ليا الطبيبة. مشينا عاوتاني جبنا ميكه اخرى ديال الدواء. هاد الدواء دابا انا بديتو نهار الاربعاء وشوية شوية بدا قدرت انني نوقف، واخا تشوفوا وجهي دابا راه احسن مما قبل. قبل ما كنتش كنقدر نهز الراس، ما كنتش كنقدر، كانت الحرارة الصعودات، كنت طيبة، الجسم ديالي طيب واحد الدرجة ما تصوروش. الله يحفظو صافي، الله يحفظنا والله يحفظ جميع الامة الاسلامية. عطاتني هذا اللي هو عبارة عن كيقول لي هذاك inhaler، وهذا كيعاونني على حساب التنفس. المهم قالت لي هي لاحظت انني ما كنقدرش نشد الهضرة، يعني واحد 10 دقائق خاصني كنسخف والنهجه وما كنقدرش نتنفس. عطاتني هذا وراوني كيفاش ندير، قالوا لي راه المهم كتحيدي هذا في الاول، كتحبسي التنفس وكديري هكايا وكترشي الرشه الاولى، وكتحبسي توقفي شوية وترتاحي. الحمد لله على كل حال. هذه راه معروفة، حنا ملي كنا كنشوفها، انا كنشوفها كنقول هذه ديال صحاب مولين الضيقه، اللي عنده الازمة، اللي عنده ضيق التنفس. المهم هذه بديتها من نهار الاربعاء وشوية باقا السخفه. وعطاوني المتتبعين الكرام كنشرب واحد 3 ديال واحد، هما الدواء اللي عطاوني هما 3 اللي كناخذ. عطاتني هذا واحد الدواء ديال البرد، ولكن هو مجهد، كناخذ حبه 3 المرات في النهار بعدا شوية. هذا مني بديت كما قلت لكم حتى كتشوفوا النهجه راه باقا. دابا انا غير جالسة وكنهج. وعطاتني، قلت لها لديك الطبيبة، قلت لها شوفي لي شي دواء اللي باش نحاول نعس في الليل، لحقاش الله. المهم عطاتني هاد الفانيد شوية حتى هو كنشربو وكنعس كنرتاح. وهذا حتى هو ديال البرد، هذا حتى هو ديال البرد، كنشرب منه 2 فانيدات. بحال قلتو عندي 1 2 3، عندي 4 الفانيدات دابا اللي كنشرب. كاين الفانيد اللي كنشربو 3 المرات في النهار، والاخر كنشربو 4 المرات في النهار. وبالنسبة له هذه اللي قلت لكم هذه ضرورية باش نشد شوية التنفس. المهم ما غاديش نطول عليكم في الهضرة، بغيت غير نشارك معكم ونحكي لكم شنو وقع لي من بعد الطبيب. الله يشافي كل مريض اللي في هاد الدنيا، يطلب الصحة والسلامة، واللي عنده صحته عنده كل شيء. هادشي اللي كاين. وربنا لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، اللهم اشفينا واشفي جميع مرضى المسلمين. هنختم معكم هذا الفيديو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم جميعا، وما تنسونيش من الدعوات ديالكم، والله يحفظنا والله يحفظكم والله يشافينا والله يشافيكم، الله يشافي كل مريض يا ربي، تشافي كل مريض يا ربي، تشافي كل متألم يا ربي، تكتب علينا وتكتب عليكم مكاتب الخير. راه الصحة هي كل شيء. نخليكم ومازال نحكي لكم ان شاء الله من بعد عن شنو نحكي لكم مازال منين ان شاء الله الدواء شنو دار، شنو المفعول ديالو. شكرا لكم والله يحفظكم والسلام عليكم.